حبيبي، قبل ثورة 23 يوليو ما كانش في مصر، ما كانش في السودان، ما كانش في معظم أفريقيا وآسيا ولا أمريكا الجنوبية. يا حبيبي، العالم قبل ثورة 23 يوليو كان مستعمرة مجموعة من الدول الأوروبية، وانت عارف كده. بريطانيا انا معايا نص اسيا ومعايا نص افريقيا، دول انا مستحوذ، دول بتوعي اخد منهم اللي انا عاوزاه. من الهند اجيب ايه ببلاش ومش عارف ايه، ونهبه خيرات الدول ومستعبده شعوبها. احنا هنصيع على بعض يا جدعان، هنصيع على بعض. هو ما كانش في دول اصلا. انت جاي من الخلافه العثمانيه، تمام؟ بكل مساوئها بقى، فرطوا في مليون دوله، وحاطين لك وجهك عروسه. ده الملك، ها، ده الملك. والحكم جاي منين؟ حكم عاملين على كل دولة مندوب سامي، هو حرك الأحداث، حرك لي الدولة دي لمصلحتي، استعبد لي الشعب. كان فين الشعب؟ كان فين؟ دي الأمراض كانت بتاكل 90% من الشعب. خير البلد كله، الأراضي الزراعية والمحاصيل في إيد 1% من الشعب. انت دلوقتي جاي بتشتم في جمال عبد الناصر. جمال عبد الناصر ده لو ما كانش جه كان ربنا بعت غيره. انت فاكر ان الوضع كان ممكن يكمل بالطريقه دي؟ 5 6 دول مستعبدين باقي العالم. في الجزائر قاتلين قد ايه؟ 2 مليون جزائري راحوا في مصر وفي فلسطين. كفايه فلسطين، اديك شايف الاحتلال لغايه دلوقتي بيعمل ايه. انت دلوقتي جاي مش عاجبك جمال عبد الناصر؟ مش عاجبك جمال عبد الناصر؟ لو ربنا ما بعتش جمال عبد الناصر يحرر الشعوب المستعبده، كان بعت غيره، كان بعت غيره. ده اللي عمل مشروع، ده اللي عمل مشروع لكل شعب، ده اللي حرر العقول. انت جدودك كانوا بياخدوا بالصرم، انور السادات كان بيطلع يتكلم، جدك كان بياخد بالصرمه. عقله ده كان محتل مستعمر. احنا دلوقتي بنرجع الاستعمار تاني. احنا عندنا 2 مليون و300 الف نفر مش عارفين ندخل لهم لقمة ياكلوها. جاي انت راجل اعمال اللي اتولد على ايد الرأسمالية مش عاجبه جمال عبد الناصر، نجيب له مبارك. انت اصلا مؤسسة فساد في مصر، انت اصلا مؤسسة فساد جوه مصر. انت بتدمر وبتنخور الاقتصاد المصري. مش عاجبك انت جمال عبد الناصر؟ جمال عبد الناصر اللي بيشرب شعب لغاية دلوقتي، بيعلم شعب لغاية دلوقتي. انت بتتكلم على حاجات عمرها ما حصلت ولا هتحصل تاني لغاية لما ربنا ياخد البشرية كلها. هقول لك ايه، مع الغبي فاكر ان كل الناس اغبياء. انت هتطلع تضحك بقى والفشل ومش عارف ايه. فشل ايه؟ انت بقيت غني في دولة اسسها وحط فيها 1200 شركة ومؤسسة حكومية عشان تطلع انت في الاخر تشتري الحاجات دي وتبقى غني في الخصخاصة والمش عارف ايه التسعينات. افتكر اوراسكو. انت يا فصل بتتكلم على جمال عبد الناصر. جمال عبد الناصر ده الراجل ده
لغاية ما احنا ربنا هياخد الارض وحسناته شغالة بالسد العالي اللي عمله، بالناس اللي كان بيعالجها، التعليم المجاني، الارض اللي وزعها على الشعب. محطة القرآن الكريم ده لو يهمك انت، طبعا ما يهمكش الحاجات دي، محطة القرآن الكريم اللي شغالة والناس بتسمعها، والأول مرة القرآن بيترتل، الشيخ الحصري وغيره، الأزهر الشريف، الأزهر الشريف اللي بيتعلم دلوقتي فيه الملايين، ملايين بيتعلموا طب وهندسة وغيره، جمال عبد الناصر، الحديد والصلب جمال عبد الناصر، غيره وغيره وغيره جمال عبد الناصر، مسبيرو جمال عبد الناصر. انا افضل اعد لك، انت ما انت اصلا مخك قبل كده، انا دخلت لك على تويتر وحاولت اناقشك، بس انت مخك قد كده، انت مخك قد كده، انت فصل بالنسبه لجمال عبد الناصر. جمال عبد الناصر هيفضل عايش، هيفضل خالد. ليه؟ هو ربنا كده، ده رزقه، ده رزقه. وربنا لو ما كانش جاب جمال عبد الناصر كان هيجي 100 جمال عبد الناصر يعمل اللي عمله جمال عبد الناصر، عشان الشعوب بتاعت الارض عمرها ما كانت هتفضل مستعمره عند بريطانيا وعند فرنسا وعند البرتغال وعند اسبانيا وعند مش عارف ايه والكلام ده، وانت عارف الكلام ده. الاحتلال اللي دمر افريقيا ودمر اسيا ودمر الاستعمار، عاوز ترجع لنا الاستعمار تاني. انت بتكسب دلوقتي من الاستعمار، انت بتكسب من اسرائيل نفسها. انت ما يهمكش تكسب منين، المهم اللي انت تكسب، شركاتك تكسب. انما المبدأ مفيش مبدأ، المبدأ مفيش مبدأ. انت اقل من الواحد يناقشك، والله العظيم اقل من ان الواحد يناقشك.